السلام عليكم متتبعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هاد la vidéo يلقاكم في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. واليوم يا المتتبعين ديالي العزاز راني في الكوزينة ديال اختي، كما كتشوفوا هذه ماشي كوزينتي، كوزين ديال الاخت ديالي. ايوا حنايا اليوم بغينا نديرو الغدا ديالنا للضياف. كما شفتوا عندي الضياف، اختي قالت لي اجي صوري واجي عاونيني، وداكشي علاش اننا اليوم راه كنطيب في الكوزينة ديال اختي وعارضه الضياف ديالي وعارضين ليهم في الدار ديال اختي. ودابا راه البصله déjà شلطناها هنايا، هنا الكبده مقطعينها، هنايا راه الدجاج ديالنا كيتشحر. ها ما شفتوا، كما شفتوا الدجاج راه كيتشحر، ها هوايا درنا شوية راه déjà تشحر مزيان وزدنا عليه شوية البصله. وهنايا نتوما معنا حتى النهاية ان شاء الله، حتى نبغيو نحمروا الدجاج ديالنا ونوجدوا معكم السفه ديالنا غنوجدوها ان شاء الله دابا. وها حنايا تابعوا معنا حتى النهاية ان شاء الله. وهنا هي السفه ديالنا، راني درت ليها الزيت، كندخل فيها الزيت مزيان، كندخل فيها الزيت، ومن بعد ملي كتدخل فيها الزيت مزيان عاد كنديرها تفور الفوره الاولى. والفوره الاولى المتتبعين كطيب مزيان، عاد كنخوي عليها داك الماء اللي في البرمة، كنخوي عليها وكنخليها يعني كتفزق مزيان بداك الماء طايب. عاد كنهزها نديرها تفور الفوره، كندير لها جوج فورات حتى لثلاثة صافي راه كتوجد. كتجي طيبة من داك الشيء والله القسم، يعني ما كتعجن ما والو. خصوصا كما كتعرفوا السفه خصها تكون في السفه المزيانه، سفه داري ولا تريه، كتجي غزاله. ايوا هانتوما معنا حتى نساليو ان شاء الله. وهنا حنا ردينا هنايا السفه ديالنا هي كطيب، شفتوا هي السفه كطيب. وهنا راه الدجاج مازال كيطيب، يطيب الدجاج نحمروه. والسفه ها هي راه رديتها كطيب في البرمة والكسكاس. وانتم معنا حتى نساليو الغدا ديالنا ان شاء الله، ونصوروا معكم كلشي ان شاء الله. يلا المتتبعين ديالي العزاز نخليكم دابا. ايوا هنا المتتبعين ديالي ها هو هي السفه واجدة، هي واجدة. هنا الدغميره كتدغمر نتوما كما شفتوا معنا. والدجاج ها هو يا الدجاج نديرو في الفران ان شاء الله، ها هو الدجاج نديرو في الفران. ايوا حنا نرجعو معكم من بعد ما نحمروا هذا الشيء ونقادو السفه ديالنا ونقادو كلشي ونرجعو معكم. السلام عليكم المتتبعين ديالنا، كي دايرين؟ بخير. هاني المتتبعين ديال اختي خديجة بورناصر خديجة وديالنا. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. حنا اليوم تبارك الله، اليوم الجمعة، جمعه مباركة علينا وعلى جميع المسلمين وعلى هاد الدويره علاش دخلنا غزاله تبارك الله. الاخت ديال مرت خويا الله يجازيها بخير، مسكينه اللي عرضت علينا ومعذبه مع الصباح. الله يجازيهم بخير النساب ديالنا. مرحبا بكم، مرحبا بكم اختي، مرحبا بكم، مرحبا بكم معنا ان شاء الله. العراضه اللي دارت ليا اخت مرت خويا الله يجازيها بخير، والسميه ديالها زهره، تحياتي ليها وللجوج ديالها والوليدات ديالها كاملين. وشجعوكم الحاجة ب les likes، اللي تيبغيني يشجع مرت خويا ب les likes. ونخلي الكلمة لامي. السلام عليكم ورحمة الله، عمكم وليداتي غنستر ربي دي غتمطوط من غيشتي يرضو ربي يرضو خوا جار الناس غادي نتيخ دارت مني الدقرسة غلو الماس نمطوط مني. مرحبا بك، مرحبا بك خالتي زينب، مرحبا. غيسن يرضو ربي يستغيث، مرحبا بكم، يرضو خزرة يستغيث، يفرح الناس يستغيث. مع الحكم انهم هما ما كيبانوش، حنا اللي كنعطيوكم الحليب والتمر. الكاس ديال التمر من الدار ديال اختي زهره، لتحياتي لها وللجوج ديالها والوليدات ديالها والام ديالهم حتى هي، تحياتي لهم. مرحبا بكم. وهذا الكاس ديال الحليب كنهديو لكم مع هاد التميرات، ومازال شوفوا الفيديوهات ديالنا وديروا لنا les likes. وتحياتنا للناس ديال كازا وديال النواصر والنواصر وديال الجميع. وكنهديو لكم هاد الدخلة ديال اختي زهره. مرحبا بكم، دخلوا، مرحبا بكم، حيدوا صوتكم. صغيرة وفنينه. مرحبا والف مرحبا. ونشكروا الجميع. تبارك الله دار في المستوى، زوينة بكلشي. مرحبا بكم اختي، مرحبا والف مرحبا. مبروك، تبارك الله، نهار زوين. وشاركوا معنا كلشي، وعندكم تنساو les likes ديالكم، les likes ديالكم والتشجيع ديالكم للقناة ديال مرت خويا وديالي، والكومونتيرات كنحماقوا عليهم، القنوات الصغار، الكومونتيرات. مرحبا بكم، دخلي خالتي زينب، دخلي. هادي les commentaires لخديجه. ان شاء الله. عتيقة. والله يرضي عليكم. حاجه. وتحياتي لخوتي كاملين ونسابنا كاملين، وتحياتي لولدي ايوب ولاء لطيفة ديالي والنساب ديالي، وحنا في واحد الجو عائلي زوين غزال هنا في الدار البيضاء عند خويا. مرحبا والدعاء بكم. ديالكم مرحبا. مع خويا، الله يوقف معاه في الخدمة ديالو بخير وعلى ربي خير. يخليك الحاجة. الله يسهل عليه والله يسخر ليه هاد الوليدات كاملين. وهذا هو الغدا ديالنا، ها هو كما شفتوا الغدا ديالنا هو هذا. ماشي مشكل، ماشي مشكل، الغدا ديالنا هو هذا. وحنا نحطوا الغدا ديالنا ونرجعوا معاكم ثاني نحطوا الصفة ان شاء الله. ايوا قبلوا علينا يا رب. ايوا تبارك الله، هذه هي الكماله ديالنا ديال الفيديو. هذه هي العرضة اللي داروا لي النساب ديال خويا، الله يخليهم ليا والله يخلي لي خويا، والله يخلي لنا النساب ديالنا والاخت ديال خديجه، تحياتي ليها، الجوج ديالها والوليدات ديالها. هذا هو الاستقبال اللي دارت لي مسكينه، واخا ما بغيتهاش نتعذب راسها هنا كاع، الله يجازيهم بخير. الله يخلي لي خويا والعائلة ديالنا الزوينة هي هذه، ونسابنا الله يعمرها دارهم هادو. هذه هي العائلة ديال ام الحاجة. ما تنساوناش من les likes ديالكم في القناة ديال مرت خويا بورنازر خديجة والقناة ديال امكم الحاجه، الله يجازيكم بخير. كومونتيرات كنحماقوا عليهم، راكم عارفين، التشجيعات ديالكم ب les likes ديالكم. ونخلي معكم الوالدة ديالي. السلام عليكم، تاعنا موت ديال حال الله يفون ربي ديروا لي like. يلا مرحبا بكم، يلا تغداو، مرحبا بكم، يلا مرحبا. مبروك، تبارك الله، السلام عليكم. نعاودوا السلام. تبارك الله كلينا داكشي اللي قسم الله، درت لنا مسكينه الدجاج، اختي زهره. هاد الطبق الثاني تبارك الله، سفه غزاله بالتمر والتقاليد المغربيه، وتحياتنا ليها بزاف بزاف، النساب ديال خويا كاملين بالبنيتات ديالو تبارك الله. كلشي القراية والصلاه، اللهم لك الحمد، الحمد لله ونشكرو. نتمنى ان شاء الله هاد الدخلة ديالي عليهم ان شاء الله تكون بالرزق والصحة والسلامة لاختي زهره، شكرا ليها بزاف. ايوا خلي واحد الكلمة لخالتك، قول لهم شكرا بزاف. شكرا بزاف على استحمت ماما. على الاستقبال اللي درتو لعمتي. الاستقبال اللي درت لعمتي. وديروا لنا لايكات بزاف بزاف. لايكات والكومونتيرات ديالكم، وشكرا لكم بزاف. ايوا شكرا لكم المتتبعين ديالنا العزاز الغاليين، وشكرا على اللايكات ديالكم وعلى التعاليق ديالكم، وشكرا للناس كاملين اللي دخلوا عندي من عند الحاجة واللي تشاركوا عندي في القناة ديالي، شكرا لهم. شكرا للناس كاملين لا اللي خارج ارض الوطن ولا اللي داخل ارض الوطن، وجمعه مباركة عليكم. وهالحاجه معاكم. كنتمنوا ان شاء الله في هذه الساعة ديال الاستجابة الله يسهل على الجميع، الله يوقف مع الجميع، الله يرحم لكم الوالدين. ما تنساونيش من القناة ديال امكم الحاجة ب les likes والتعاليق، والقناة ديال مرت خويا الله يجازيكم بخير حتى هي بالتعاليق وب les likes ديالكم، وشكرا لكم بزاف، والله يسهل عليكم، والله يشافي بنتي ايمان ويعفو عليها ويسخر ليها في الوليدات ديالها، ونتمنوا لها الشفاء العاجل. المتتبعين كاع اللي كيبغيوني الدعاء لبنتي ايمان، تستاهل كل خير. ايمان باري. ايمان باري، والله يسهل عليكم والله يعاونكم والله يوقف معاكم. يلا بسلامة عليكم المتتبعين ديالنا. معايا لاله حماتو كاع كلهم الاميرة ديالي اللي تنحماق عليها، ونهار مبروك ان شاء الله وجمعه مباركة. والله يلا المتتبعين ديالنا بسلامه عليكم حتى الملتقى ان شاء الله، بسلامه عليكم. وهنايا المتتبعين ديالنا من بعد ما حطينا ال dessert ديالنا، ايوا هذا هو la vidéo ديالنا. نتمنى ما تنساوناش من اللايكات ديالكم وال partage، وشكرا لكم، بسلامه عليكم، الى.